ايوه يا دكتور، العلاج ده بقاله كتير ما بينفعش يا دكتور. ما انا فهمتك، قلت لك النوع ده فيه مكسب، حاجه ليا وليك، هنظبط الدنيا مع بعض. ايه ده ايه انت ده ايه عارف انا ده؟ بشوفك. ايه اللي انت بتعمل ايه اكتبه ده؟ يلا. بتعمل ايه؟ ايه عايز ايه؟ بتعمل طب ايه؟ افرض يا دكتور في حاجه كده، مش هقول لك سلام. ايه يا حبيبي؟ بتكلم مين ولا ايه ده؟ انا مش فاهم انت سمعت حاجه. حاجه؟ اه. طب انت عايز ايه؟ هو انت ايه اللي بتعمله ده؟ بتكلم مين وعلاج ايه اللي انت عايز تبيعه ده؟ انا صيدلي والعلاج عندي مش شغال، فانا بقول للدكتور يشغله. ازاي شغاله ازاي يعني؟ عادي، بيكتب عليه، هو علاج عشان غالي فبقاله فتره ما بيكتبش عليه. ممكن يكون ما اعرفش الحاله اللي عنده ما بتجيلوش عايزه العلاج، بس عادي مشي الدنيا. طب مش زي ضرنا؟ مفيش علاج بيضر. هو هنكسب، انا والدكتور هنكسب، مش هيضرك. ولو ضرك ده في الاخر كده وقدر. ايه ده ازاي يعني عايزين نموت؟ يا عم الاعمار بيد الله، تموت ايه يا ابني؟ العلاج بيعالج مش بيضر. هو ما لو العلاج مش بتاعي يضرني. لا هو مثلا ممكن يكون انت تعبان في بطنك، فدي حاجه بتاع البطن بس غاليه شويه، انا هو بقاله كتير ما بيكتبهاش، فعايزين نكسب، فهمت؟ لو كده الله يبارك لك يا دكتور، الله يبارك لك.